السلام عليكم. اليوم غادي نديرو لا سويت ديال الفيديو اللي درت البارح pour le chapitre ديال les immobilisations corporelles et incorporelles. alors نديرو واحد لا ريفيزيون باش اللي حتى الا نسيتو نعاودو نتفكرو. قلنا les immobilisations corporelles et incorporelles sont inscrites عندنا deux cas. يا اما كيتقيدوا par leur coût d'acquisition ولا par leur coût de production. leur coût d'acquisition لمن كنديروهم pour les immobilisations acquis à titre onéreux. يعني les immobilisations اللي شراتهم l'entreprise، يعني شرات واحد ماتيريال دو بيرو، شرات ماتيريال ترونسبور، شي حاجه وحده اخرى، هادو كيدخلوا بلو كو داكيزيسيون. ولو كو داكيزيسيون راه حنا قلنا في لا فيديو كيفاش شنو هما لي زيليمون اللي كيدخلوا فيه. اللي ما تفرجش في لا فيديو اللي فات يرجع ويشوفهم. شنو عاوتاني عندنا اخر؟ عندنا لو كو دو برودكسيون. Le coût de production, c'est pour les immobilisations produites par l'entreprise elle-même. يعني l'entreprise شي entreprise كتبني كدير لي باتيمون، كتبني بغات هي راسها واحد لو دير واحد ديبو ولا دير شي ابارتمون، ما غاديش تمشي عند شي entreprise وحده اخرى تقول لها صوبي لي، غتصوبهم ليها راسها، وين خصها تخلص حتى هي، خصها تقيد في الجورنال اشنو دارت. هنايا اليوم غادي نهضروا على هاد لو كا، يعني les immobilisations produites par l'entreprise elle-même خصهم يدخلوا بلو كو دو برودكسيون كيما الاخرين قلنا كيدخلوا بلو كو داكيزيسيون، هادو بلو كو دو برودكسيون. ومناش كيتكون هاد لو كو دو برودكسيون؟ كيتكون من لو كو داكيزيسيون des matières et fournitures utilisées par la production de l'élément pour la production de l'élément. يعني دوك لي ماتيير لي فورنيتور اللي غادي نحتاجو، بحال كبغينا نبنيو غنحتاجو السيمان، نحتاجو الياجور، بزاف د الحوايج. plus les charges directes plus les charges indirectes. يعني les charges اللي غنحتاج هاد les charges directes و indirectes راه كاينين في لا كونطابيليتي اناليتيك، راه حنا قريناهم. المهم هنا ما كيهمش، هنا راه في ليكزيرسيس كيعطيوهم لكم. شنو عندنا à l'exclusion كاينين واحد لي 4 éléments ما كيدخلوش كاع في هاد لو كو دو برودكسيون. شنو هما؟ les frais d'administration générale de l'entreprise, les frais de stockage, les frais de recherche et développement et les charges financières. هاد لي 4 هادو ما كيدخلوش كاع، تيكونوا exclus من لو كو دو برودكسيون، يعني نشوفوهم في التمرين ما خصناش ندخلوهم. اسكو سي كلير؟ دابا شنو عندنا اخر خصنا نعرفو لا كونطابيليزاسيون، كيفاش غادي نكونطابيليزيو هادشي. عندنا بروميير كا هي لا برودكسيون دو بيان اي اشوفي. شنو كتعني لنا هاد لا برودكسيون دو بيان اي اشوفي؟ يعني بحال هكا لونتربريز بغات تبني في 2018 قالت بغات تبني ليها واحد لابارتمون. من غادي تجي لو 31/12/2018 خصها تشوف واش صافي كملات لها ديك لابارتمون. الا كملات صافي خصها تقيد في الجورنال راه شنو صوبات ولات عندها واحد لابارتمون، خصها تقيدها في لو ديبي، يعني في لي زومبلوا ديالها. مي في لو 31/12 عندنا جوج حالات، يا اما كتلقاها كملات اشوفي ولا ني با اشوفي ما كاملاش. في البروميير كا عندنا اي اشوفي، الا لقاتها كامله صافي في لو ديبي شنو كتقيد لو كو دي موبيليزاسيون، كتقيد بحال هكا كونستركسيون غادي تقيدها بداك لو كو دو برودكسيون اللي قلنا. وفي لو كريدي شنو كنديرو؟ immobilisation produite par l'entreprise elle-même, la classe 7 parmi les produits. دابا عندنا لا دوزيام كا فيها la production du bien n'est pas achevée à la clôture de l'exercice. يعني في الاخر l'exercice في لو 31/12 لقات راسها مازال ما كامله لهاديك داك لو بيان اللي دارت له لا برودكسيون. هنا ما غاديش يمكن لا تقيد في الديبي راه صافي ولات عندها واحد لابارتمون ولا شي حاجه، لا ما يمكنش. وين خصنا نقيدو شي حاجه، شنو كنديرو في لو ديبي؟ كنديرو immobilisation corporelle en cours، يعني راه باقا en cours، باقا en cours de la production، باقا كنصايبوها. في لو كريدي كنديرو immobilisation produite par l'entreprise elle-même، la classe 7. احنا نديرو واحد ليكزيرسيس ونشوفوا واش فاهمين ولا لا. عندنا la société X a réalisé en 2017 un bâtiment amortissable sur 20 ans. La mise en service a été effectuée le 1/11/2018. هنا كاين الخطأ. المهم هنا عندنا 2017 هنا 2018 ماشي مشكل، نديرو وحده فيهم يا 2017 يا 2018. هذه نردوها 2018. قلنا a été effectué le 1/11/2018. Son coût comprend شنو كيتكون مناش كيتكون هاد لو كو دو برودكسيون. كاينين لي ماتيير، يعني هما لي ماتيير بروميير 290,000. عندنا لي فrais دو مان دوفر هما اللي تيكونوا في لي شارج،
هي شحال 200,000 درهم. عندنا دي فخي ديفير فيهم 210,000 درهم. travail à faire enregistrer un journal de l'entreprise au journal de l'entreprise. هادشي نقيدوه في الجورنال. شنو قلنا هنا؟ عندنا لا سوسيتي دارت واحد الباتيمون لا ميز اون سيرفيس. فوقاش دارتو؟ هي دارتو 2018. وفوقاش هو صافي لا ميز اون سيرفيس ا ايتي افيكتوي؟ فوقاش صافي بداو كيخدموا به؟ في لو 1 11 2018، يعني في لا ميم اني. يعني ما صافي يعني من توصل لو 31 12 في الاخر العام راه غادي يكون كاين. صافي هو اصلا دار في 11 في لو موا 11، ماشي ما تسناش حتى ل 12. لو كو كومبرون شنو كاملاش كيتكون؟ ماتيير، فخي دو مان دوفر، لي فخي ديفير. هادو كاملين قلنا تيكونوا انكلو. ما كايناش شي حاجه من هادوك لي زيليمون اللي قلت لكم كيكونوا اكسكلو، يعني هادو كاملين غادي يدخلوا. شنو غادي نديرو دابا في لو جورنال؟ لا كوريكسيون. نشوفوا لا كوريكسيون. قلنا لا بروميير كا. شنو قلنا في ديك لا بروميير كا؟ هاي بروميير كا. قلنا لا برودكسيون دو بيان اي اشيفي، يعني صافي دارت. وتا هنا عندنا صافي دارت. في لو ديبيت كنديرو لو كو ديموبيليزاسيون. في لو كريدي كنديرو ايموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز ال ميم. داكشي اللي عندنا تا هنايا. كونستركسيون 700,000. منين جبت هاد 700,000؟ 700,000 راه هي لو توتال ديال هادي بلس هادي بلس هادي، حيت هادو كاملين كيكونوا لنا لو كو دو برودكسيون. غنجمعوهم غتعطينا 700,000 درهم. بيان سور غادي نزيدو لا تيفيا ريكوبيرابل سور اون موبيليزاسيون. هادي غادي نضربوها في 20% غتعطينا 140,000 درهم. لا كونتر بارتي شنو غادي نديرو فيها؟ ايموبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز ال ميم باش 700,000 ميم مونطون. وبيان سور غادي نزيدو لا تيفيا فاكتوري، حيت دي برودوي خصهم نديرو عليهم لا تيفيا، هي 140,000 درهم. شنو عندنا عاوتاني في لو 31 12. لو 31 12 راه خصنا نديرو ليكريتور. شنو تيكونوا عندنا في ليكريتور في لا فان داني؟ شنو تنديرو لانفونتير، يعني خصنا نديرو l'amortissement. شنو نديرو في الديبي؟ دوطاسيون d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. وفي لو كريدي amortissement des constructions. المونطون منين جبت هاد 5833.3 منين جبتها؟ شنو حنا عندنا لامورتيسمون؟ شنو هي العلاقه ديال لامورتيسمون؟ هي لا فالور دونطري كنضربوها في لوطو. في ليكزيرسيس واش عطاونا لوطو ولا ما عطاوهناش؟ شنو قالوا لنا؟ La société X a réalisé en 2018 un bâtiment amortissable sur 20 ans. يعني هنا ما عطاوناش لوطو مي عطاونا لا دوغي. لا دوغي هي 20 ans. باش كنحسبوا لامورتيسمون عندنا جوج حالات اللي بغينا نديرو. يا اما كنديرو لا فالور دونطري كنضربوها في لوطو الا كانوا عاطينو. هنا ما عاطيناش لوطو، عاطينا لا دوغي. صافي غادي نقسمو على لا دوغي. غنشدو لا فالور دونطري اللي هي 7,000 درهم، غادي نقسموها على لوطو على على لا دوغي اللي هي 20 طون. شنو غتخرجنا؟ غادي يخرجنا واحد المونطون مي ماشي هو 5833.3. علاش؟ حيت هنا في التمرين راه قالوا لنا لا ميز اون سيرفيس ا ايتي افيكتوي لو 1 11 2018، يعني راه ما دارش من لو ديبي داني، راه دار حتى لا موا 11. ما غاديش يمكن نحسبوا لي موا بريسيدون، خصنا نحسبوهم شهر 11. كنديرو هنا كنطبقوا ديك لو بروغاتا طومبوري. يعني شنو غادي نديرو؟ قلنا غادي نشدو 700,000 نقسموها على 20 طون 20 عام، وداكشي اللي خرج لنا غادي نضربوه. شحال بقى لنا لا دوغي؟ قلنا من لو موا 11 بقى لنا 11 اي 12، يعني غادي نضربوها في 2 sur 12 غتخرج لنا هي 5833.3. وبهكا نكونوا كملنا لا فيديو ديالنا. ان شاء الله في الفيديو الجاي نكملوا لا دوزيام كا ديال لا برودكسيون ني با اشيفي، يعني ما كملاتناش لا برودكسيون. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى تكون وصلت الفكره et partagez avec vos amis. Merci.